تفتكر فريق انجلترا النهارده كانوا واخدين فياجرا فعلا؟ السوشيال ميديا كلها كانت مقلوبه بالخبر الغريب ده. بيقول لك بقى ان انجلترا كانت طلبت وحصلت على اذن باستخدام الفياجرا في ماتش انجلترا والمكسيك. فياجرا الحبه الزرقاء اياها. الخبر ده طلع من هنا وعينك ما تشوف الا النور. الانترنت طبعا انفجر، الميمز اتعملت والتعليقات كلها بقت عباره عن تعليقات نكت 18 بلس. بس في ناس كتير سالت برضه، هو الخبر ده بجد ولا مش بجد؟ ما هو اصلا مفيش غير 3 اوبشنز، يا اما الخبر ده جد يا اما هزار يا اما اشاعه. وبعدين اصلا ايه علاقه الفياجرا بكره القدم؟ اللي انت ما تعرفوش ان السلدنافيل اللي هي الماده الفعاله بتاعه الفياجرا ليها تاريخ كبير مع الرياضه. ده اللي هنحكي فيه النهارده، وهنجاوب عن سؤال هل هي اصلا ماده ممنوعه ان الرياضيين يستخدموها ولا لا، وهل انجلترا استخدمتها ولا لا، وهل حتى لو قالوا لا ممكن يكون بعض الرياضيين يستخدموها ولا لا برضه. مهم جدا اننا نفهم ايه اللي حصل، مهم جدا اننا نفهم الاستخدامات، مهم جدا اننا نفهم المحظورات من استخدام مواد زي دي، ومهم جدا اللايك والشير. طيب كمان مهم قوي نعرف ان الملعب اللي اتلعبت فيه مباراه النهارده ده مش ملعب عادي، ده ملعب تاريخي ضخم. على نفس الارض دي اتلعبت مباريات تاريخيه. دييجو مارادونا سجل الجون اللي اتعرف بهاند اوف جاد في نفس الملعب ده سنه 1986 في كاس العالم ضد انجلترا برضه. يعني الملعب ده حتى لو هنتكلم تاريخيا مش منصف ومش في صف انجلترا. ليه بقول مش منصف؟ بقول مش منصف علشان في مشكله تانية اكبر من التاريخ واظن كلكم سمعتوها. دي المشكله اللي بتقلق المدربين والاطباء واللاعبين اكتر من اي حاجه تانية، الا وهي الارتفاع. الملعب ده فوق مستوى سطح البحر ب 2240 متر. لو هنقارن الملعب ده بالقاهره ولندن، فالقاهره ولندن موجودين بارتفاع فوق سطح البحر 0 متر تقريبا. حتى المدن الجبليه في اوروبا زي جنيف وسويسرا موجوده على ارتفاع 400 متر بس فوق سطح البحر. يعني وهم بيلعبوا في مكسيكو سيتي هيبقوا كانهم تقريبا بيلعبوا فوق جبل متوسط، ودي في حد ذاتها مشكله، لان انت على الارتفاعات دي جسمك بيحصل له شويه حاجات. الهواء في الارتفاعات العاليه بيبقى اخف، ودي معناها ان في نفس حجم الهواء اللي بيدخل الرئه بتاعتك الطبيعي بتاعك بيكون فيه اكسجين اقل. على ارتفاع 2240 متر بتكون كميه الاكسجين اقل بحوالي 20 ل 25%. الانسان العادي لو هيتمشى ببطء في ظروف زي دي ممكن تعمل له صداع خفيف وتعب، بس للاعب كرة قدم بيجري بأقصى طاقة لمدة 90 دقيقة دي كارثه. هنا القلب هيحتاج يشتغل بجهد اكبر علشان يضخ دم في الرئتين، والنتيجه ان الاكسجين هيوصل للعضلات بكفاءه اقل، فبالتالي اللاعب هيتعب اسرع وهيبقى بينهج اسرع وكمان تركيزه هيقل. جسم اللاعب في الارتفاعات العاليه دي بيضيق الاوعيه الدمويه اللي في الرئتين، وده رد فعل طبيعي من الجسم علشان يحاول يعوض بيه نقص الاكسجين اللي حاصل. لكن في الارتفاعات الشديده اللي زي دي بيكون رد الفعل ده مبالغ فيه وبيكون بيضر اكتر مما ينفع. عايز اقول لك ان مدرب انجلترا نفسه اعترف بالمشكله دي صراحه قبل الماتش، وقال بالنص كده مش متاكد اننا جاهزين لان دي مشكله كبيره جدا علينا، وان المكسيك بتلعب هناك من بدايه البطوله وهتكون متاقلمه اكتر مننا. احنا ببساطه ما عندناش الوقت الكافي للتاقلم. طبعا الكلام ده من المدرب نفسه كان كافي وكفيل انه يخلي اي حد يفكر في حلول بديله، وهنا بدات القصه بقى. 3 يوليو 2026 موقع توك سبورت الانجليزي المشهور، وهو واحد من اكبر المواقع الرياضيه في بريطانيا، نشر مقاله قال فيها ان انجلترا مسموح لها باستخدام الفياجرا بموافقه الوكاله العالميه لمكافحه المنشطات عشان تتغلب على ارتفاع المكسيك في كاس العالم 2026. جت بعد كده صحيفه ذا صن الشعبيه نشرت الخبر كمان في نفس اليوم تقريبا، والموضوع اتنشر زي النار في الهشيم. كل موقع رياضي في العالم تقريبا نشر الخبر، والسوشيال ميديا اتملت ميمز واتملت نكت. موضوع بقى ترند عالمي. بس هنا في مشكله اساسيه في الخبر ده، العنوان هنا كان مضلل شويه، عشان كلمه مسموح لها باستخدام الفياجرا بتوحي ان في طلب رسمي اتقدم وتوافق عليه، والحقيقه مش كده خالص. ببساطه الماده نفسها السلدنافيل بتاعه الفياجرا مش موجوده في القائمه المحظوره من الوكاله العالميه لمكافحه المنشطات اللي هي الوعدة. يعني اي لاعب في العالم دلوقتي حالا يقدر ياخدها، زي ما بالظبط يقدر ياخد الفيتامينات ويقدر ياخد الكافيين ويخش اي بطوله. الصحافه عامه معروفه بانها بتحب العناوين الجريئه الجذابه اللي بص الكليك بيت اللي تخليك انا عايز اشوف الخبر ده واقراه واشتري الجريده ديت او اكليك على اللينك ده، فاهمني؟ زي ما احنا بنعمل كده. يعني انا غالبا هحط كليك بيت عنوان وكليك بيت ثامبنيل، ربنا ينفخ في صوره القناه. وطبعا زي ما انتم عارفين، لان كل الناس خلاص اتكلمت عن الموضوع ده، ان الفياجرا فعلا ممكن تفيد في الارتفاعات، والفياجرا فعلا مش محظوره، بس الطريقه اللي اتقدم بيها الخبر خلقت انطباع مختلف عن الحقيقه. يعني التعليقات على السوشيال ميديا كانت غريبه، يعني الناس كانت بتقول الدفاع الانجليزي هيبقى صلب النهارده، وناس تانية تقول لك اخيرا انجلترا هترفع راس. ده كده دي الحاجات اللي ينفع تتقال اصلا؟ يعني كان في ميمز عن اللعيبه وهي عامله تسلل بعد ما خدت الفياجرا. المهم ان في تاني يوم في المؤتمر الصحفي الرسمي لانجلترا قبل الماتش، الصحفيين ما قدروش يسيبوا الموضوع. في صحفي سأل المدرب قال له هل صحيح انكم بتفكروا تستخدموا الفياجرا علشان تخففوا من اثار الارتفاع؟
انا عايز اسالك في المعلومه دي وتجاوبني بمنتهى الشفافيه. المدرب ضحك وقال انا مش مصدق السؤال، او يعني قال هو المعلومه دي والدعم ده ما وصلنيش. الجمله دي بقت ميم نفسها لوحدها كده، كان نفسي والله بس الدعم ده ما وصلنيش. لكن بعد الضحك والميمز دي كلها بشكل رسمي الجهاز الفني والفريق نفسه نفوا الخبر اصلا. قال لك مفيش فياجرا، مفيش طلب اتقدم، مفيش اذن اخدناه باي حاجه. الموضوع كله كان عباره عن ضجه اعلاميه يا جماعه. لكن في قصه علميه فيري انترستنج عن الحبه الزرقاء دي مش كتير عارفينها. سيلدنافيل اللي هو الناس كتير عارفاه باسم الفياجرا ده ما اتعملش اصلا للغرض اللي كلنا بنفكر فيه. في التسعينات شركة فايزر الدوائية كانت بتطور الدواء ده علشان يعالج ارتفاع ضغط الدم والذبحة الصدرية، لكن في التجارب الإكلينيكية الأولى الدواء ما عملش نتيجة كبيرة في الغرض ده، بس المتطوعين في التجارب دي كانوا بيحسوا بأعراض جانبية معينة كده. وطبعا بعد كده الشركة انتبهت لاستخدامات تانية معينة كده برضو للعلاج ده. بعد كده سنة 1998 ال FDA وافقت عليه بالاستخدام التاني المعين ده، وخلاص كده بقى الناس كلها عرفته بالحكاية دي. ولكن العلماء فضلوا يدرسوا الدواء لأغراض تانية، ولقوا انه بيعمل حاجة تانية مهمة جدا برضه. جوه جسمك في جزيء صغير اسمه CGMP، وظيفته انه بيبعت اشارة للأوعية الدموية تقول لها ترتخي وتتوسع. يعني ده الجزيء المسؤول عن توسيع الأوعية الدموية. بس في جسمك برضه كمان في انزيم اسمه PDE5، الانزيم ده وظيفته انه يكسر ال CGMP، وطبعا بيبطل تأثيره. يعني ده زي المفتاح اللي بيطفي الاشاره اللي بتقول الاوعيه الدمويه تتوسع. طب هو السيلدنافيل ده اصلا بيعمل ايه؟ هو بيمسك في الانزيم اللي اسمه PDE5 ويوقفه، فلما الانزيم يقف ال CGMP بيفضل شغال وتفضل الاوعيه الدمويه متوسعه في الرئتين بالذات. فالاوعيه الرئويه دي لما بتفضل متوسعه الدم بيمشي فيها بسهوله اكبر والقلب بيشتغل بجهد اقل. دلوقتي تعالى معايا بقى اربط الكلام ده بمشكله الارتفاع في الارتفاعات العاليه. الجسم كان بيضيق الاوعيه الرئويه، السيلدنافيل بيعكس التضييقه اللي حصلت دي، الدم يمشي اسهل والاكسجين يوصل بكفاءه اعلى للعضلات واللاعب يقدر يشتغل باداء افضل. الكلام ده مش بس نظريه كده وخلاص، ده في ابحاث علميه حقيقيه اتعملت على الموضوع ده. يمكن الدراسة الأشهر عن الموضوع اتعملت سنة 2006 ونشرتها مجلة Journal of Applied Physiology، وهي من أرقى المجلات العلمية في مجال فسيولوجيا التمارين. باحثين هنا جابوا 10 رياضيين محترفين وخلوهم يتمرنوا في ظروف بتحاكي ارتفاع أعلى بكتير حتى من الملعب اللي اتلعب فيه الماتش بتاع النهارده. طبعا كالعادة النتائج كانت very interesting بس مش للكل. في المجموعة كاملة السيلدنافيل حسن الأداء في السباق بنسبة 15% مقارنة بالبلاسيبو. بس الانترستنج اكتر كان ان الباحثين قسموا المجموعه لمستجيبين وغير مستجيبين، وهنا بقى لقوا ان 4 من اصل 10 رياضيين الدواء عمل معاهم مفعول السحر. ادائهم اتحسن بنسبه 39% في المتوسط، وفي ناس منهم وصلت ل 45%. رقم ضخم جدا يكاد يكون سحري في عالم الرياضه خصوصا في الاحتراف. والسته اللي فاضلين منهم لقوا ان التحسن عندهم اقل من 1%، يعني لا يذكر. طب بس ليه الفرق ده؟ العلماء قال لك بقى ان المستجيبين هم الناس اللي جسمهم بيعمل انقباض شديد جدا في اوعيه الرئه لما بيتعرضوا للارتفاع، فالسيلدنافيل بينقذهم ساعتها، يلحقهم من التضييق ده ويرجعهم لاداء قريب من الطبيعي بتاعهم. الباقيين جسمهم بيتاقلم احسن لوحده، فالدواء مش عامل معاهم اي فرق. الوكاله العالميه لمكافحه المنشطات اللي هي الوادا مولت ابحاث في الموضوع ده، ونتائجها قالت ان في الارتفاعات المتوسطه اللي هي اقل من 4000 متر الدواء ده مش هيعمل فرق كبير. الملعب اللي لعبوا فيه النهارده ده حوالي 2240 متر، يعني في المنطقه اللي مش هيفيد فيها الدواء بشكل كبير قوي مع كل الناس. بعض الناس هتستفاد قوي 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 وبعضهم لا خالص. طيب دلوقتي لو الفياجرا دي بقى مش ممنوعه وفي ابحاث بتقول انها ممكن تفيد، ليه انجلترا ما تاخدهاش؟ لان النتائج ببساطه مش مضمونه للكل. زي ما شفنا الدواء بيفيد 40% من الناس، وما فيش طريقه سريعه نعرف بيها مين هيستجيب ومين لا قبل الماتش. الرهان على الدواء ده في ماتش كاس عالم يعني فكره مش ذكيه اطلاقا. طبعا في اسباب تانية زي الاعراض الجانبيه، السيلدنافيل ممكن يعمل صداع شديد او احمرار في الوجه او زغلله في العين وانخفاض في ضغط الدم. تخيل لاعب في الدقيقه مثلا 80 ولا 85 من ماتش كاس عالم وعنده صداع نصفي، يعني جنان. ده مش هيأثر على ادائه، ده ممكن يكون خطر على صحته. وفي سبب كمان اصلا ان في بروتوكولات تغذيه وفي بروتوكولات تمرين بيعملوها باسابيع قبل الماتش اللي زي دي، وفي ادويه بتتاخد معتمده وبرده مش ممنوعه. يعني ده كل ده انا لسه ما اتكلمتش عن الضغط الاعلامي. انجلترا لو اعلنت رسميا انها تستخدم الفياجرا، الضغط الاعلامي اللي هيكون على اللاعبين كبير قوي ومالوش اي لازمه. بس على فكره دي مش اول مره تطلع فيها الاشاعه دي. في 2009 قبل كاس العالم في جنوب افريقيا طلع نفس الخبر تقريبا، والاتحاد الانجليزي برضه نفاه. مش عارف ليه الاشاعه دي بتطلع عليهم هم بالذات، يعني حاسس ان ده المفروض يفهمنا حاجه بس هي مش واصلاني بصراحه.